خير ساوند جالتي برجي رمضاني أكما والجالوسا قجادا في ترباني فقاقيس مسلمون جي أخانا جي خيري قرقدو في خان قرانا جي خيري سجلت رمضان فقاقيس مسلمون جي أخانا جي خيري قرقدو في خان قرانا جي خيري سجلت رمضان خير ساوند جالتي برجي رمضاني أكما والجالوسا قجادا في ترباني نهم ميكا خنبينو خوقما دبريه وجيني سومنتاني وتابيني كوبوينا خيري دوما بايفنا رمضان أسديمو جراجو مالين بينا يوتيهم فيدا من جرار كان خانا والرحين جراتي سن مالين يدتانا فقاقيس مسلمون جي أخانا جي خيري قرقدو في خان قرانا جي خيري سجلت رمضان جي خيري نساته قاتي سيدة شداته عاقل خيري سن والتقار قالته شيطان نسفقاته ديمين رافقاته لكما رمضاني دفون واسدهاته قاتين خيري عنداتو ربين همين وفجيتا قاتين سوما سنامو نون جيناتو قالتا تنافود الدفيتي هندي بني تراتا سامدو خيري تانا ربي جزاسي وقالتا هكا وانجرام بإيرا إن أركني تجيتا فقاقيس مسلمون جي أخانا جي خيري قرقدو في خان قرانا جي خيري سجلت رمضان ليلنا الكندابانو خنجي آخنا خيسة قرآن قرانو يوم لا يوغتي نيسا وجار فوسا ديسا عباداتي سنجيمسا هال خيسا ججيرا نجيو مخان خيسا وانت ربي الدهانون خيسا اسين جبدوني واجبو تجبيسو تناهو برقل فيني صلاة واجباتو صوبي الراجل كباني يرو سار الصلاة تانا دبين جبدوني إرقا تانا تلشي سنة إساني حكومة والجالاني هريرسي والبوداني فقاقيس مسلمون جي أخانا جي خيري قرقدو في خان قرانا جي خيري سجلت رمضان جي خيري سجلت رمضان